السلام عليكم. في هاد لي فيديو اللي كنشوفو على كونديد غنوصلوا اليوم ان شاء الله نتكلموا على شابيتر 3 4 و 5 بعد ما شفنا واحد لا فيديو كيقدمنا لوفر دون مانيير جينيرال ريزومي، واحد الملخص عام على هاد لوفر باش تفهموها. دزنا درنا فيديو على شابيتر 1 وفيديو على شابيتر 2، دابا غنديرو فيديو على شابيتر 3 4 و 5 من بعد ما فهمتوا القصه والاحداث ديالها علاش كدور. دونك عارفين بان كونديد فيها 30 شابيتر 30 جزء، دونك حنا كل جزء غناخدو جوج 3 4 على حساب لي زيفينمون، على حساب الاحداث. فوالا وشفنا ان كل شابيتر عنده واحد لو تيتر، عنده عنوان، هذاك العنوان كيسهل لي الفهم ديال لا ليكتور ديال هذا لو شابيتر. الا شفنا في شابيتر 2 ان كونديد كان وصل ودخل الجيش البلغاري وداكشي اللي وقع ليه اتسيتيرا. دابا غنشوفوا كيفاش غيخرج، كيفاش غيتفك مع هذا الجيش البلغاري وشنو غيوقع ليه من بعد. دونك كومون كونديد، شوفوا هنا لو تيتر، كومون كونديد se sauva d'entre les Bulgares et ce qu'il devint. غنشوفوا شنو يوقع لكونديد من بعد ما كلا العصا من عند هاد الجنود البلغاريين اللي فاش مشى كيتنزه كيضرب دوره واعتقدوا انه بغى يهرب وضربوه وكانوا غادي يحكموا عليه بالاعدام. غير تدخل الملك ديال بلغاريا هو اللي نقدو. نشوفوا دابا شنو غيوقع ونشوفوا هاد الجيش البلغاري اللي كان كيستعد للمعركه مع لي زابار. كونديد اسيست على لا باتاي. دونك كونديد غادي يحضر لهاد المعركه ما بين هاد الجيوش، غيكون شاهد عيان ديال هاد المعركه اونتر لي بولغار اي لي زابار. غيحضر هاد المعركه ما بين هاد جوج ديال الجيوش. لو ناراتور الحاكي هنايا ديكري سيت سين اوريبل، غادي يوصف لنا هاد المشهد المرعب، يعني هاد المشهد ديال الحرب والمعركه. كونديد سو ميت ا ترومبلي دو بور. ترومبلي كيرتجف، دو بور من الخوف. حنا شفنا كونديد تربى في قصر والسيد نايف ساذج نية، فاش شاف هاد المشاهد هادي ما يمكن لي يشعر الا بالخوف. دوفون سو ماساكر، شعر بالخوف قدام هاد المجزره. وفي الكتاب عندنا في لوفر كتبوا لنا بوشخي ايرويك، هاد المجزره البطوليه. يعني هنايا فولتير كينتقد لنا الحرب وهاد السياسيين وهاد الملوك اللي كيتاخدوا هاد القرار ديال الحرب عشوائيا. ils s'enfuient alors en Hollande. دونك كونديد غيمشي هرب لهولندا. وكما قلنا في هاد لي سيري ديال هاد لي فيديو غادي نبقى نديرو لي نون دي بيرسوناج بالاحمر ولي ليو الاماكن بالزرق، حيت عندنا لي بيرسوناج خاصنا نعرف لي بيرسوناج ونعرف لي ليو دو ليستوار، حيت هاد كونديد غيمشي بزاف ديال لي ليو. حنا شفنا كان في لو شاتو مشى واحد لا فيل فوازين، دابا غيمشي لهولندا، لا هولند، لا هناك في هولندا. il mendie غيسعى، غيبقى يطلب pour manger et il découvre l'hypocrisie. غيكتشف النفاق. فاش هو كيسعى غيكتشف النفاق ديال ان بريديكاتور، واحد الواعظ غيتلاقى في هولندا بواحد الواعظ ديال الدين. كونديد فا دوموندي سون ايد، غيطلب منه المساعده، يطلب منه الماكله، هذاك غادي يرفض. كي refuse de l'aider mais heureusement لحسن الحظ pour lui il rencontre l'anabaptiste Jacques. donc il rencontre l'anabaptiste Jacques qui lui donne à manger. اللي غيعطيه ياكل. il lui propose un travail dans ses manufactures. دونك في المصانع ديالو، في المعمل ديالو. دونك هاد جاك غيتلاقى به كونديد، وهاد جاك غيعطي الماكله لكونديد، غيعاونو وغيخدموا معاه. كونديد rencontre ensuite، غيتلاقى لنا كونديد مع ما يتلاقى ان غو، مع واحد المتسول دون ليتا فيزيك اي ديلابغي. يعني غيتلاقى بواحد المتسول في واحد الحاله يرثى لها، غيتلاقى به مريض في واحد المرض معدي والحوايج ديالو مقطعين. هذا باش غيتسالى الشابيتر 3. غنشوفوا شكون هو هذا المتسول اللي تلاقى به كونديد. Alors, chapitre 4, on va voir le titre. Comment Candide rencontra son ancien maître de philosophie. كيفاش كونديد غيتلاقى بمعلم ديالو اللي كان كيقرا الفلسفه في القصر، كما قلتو فاش كان كيقرا مع كونيغوند. لو دكتور بونغلوس. شكون المعلم ديالو؟ هو بونغلوس. et ce qui en advint. وشنو وقع لهاد بونغلوس وشنو وقع لكونديد. شفنا في شابيتر 3 ان كونديد il a rencontré un gueux، تلاقى بواحد المتسول. alors le vieux gueux atteint de vérole، اللي كان مصاب بواحد المرض اللي هو الجدري، que Candide a rencontré اللي تلاقى به
en Hollande était Pangloss. Donc Candide فاش تلقى بونغلوس هو في ديك الحالة ما عرفوش حتى بونغلوس يعنقو ويقول لي أنا هو بونغلوس etc. Alors celui-ci يعني Pangloss raconte à Candide la destruction du château غيعاود ليه كيفاش تدمر الشاتو du baron. Le baron هو l'oncle de Candide هو الخال ديالو et la mort de ses habitants الموت ديال السكان ديالو ainsi que Cunégonde والموت حتى ديال Cunégonde اللي هي بنت خال Candide والحبيبة ديالو. دونك هنايا Candide devient fou يعني غيحزن غيولي بحال الحماق غيجي في واحد الحالة هيستيرية en apprenant فاش عرف l'assassinat de Cunégonde فاش تلقى الخبر فاش قال لي بونغلوس ان Cunégonde حتى هي مات تقتلات par les soldats bulgares قتلوا هاد الجنود البلغاريين في هاد الحرب. دونك كما قلنا كونديد يعني شعر بواحد الحزن شديد وغيسخاف اتتا. جاك دونك قلنا جاك هو لاناباتيست هو اللي قد كونديد هو اللي عطاه الماكله وخدمو عنده سواني بونغلوس غيعالج بونغلوس اي تو لي تخوا وبثلاثاهم يعني كونديد بونغلوس وجاك بارت بور ليسبون غيمشيو لشبونه يعني اللي هي في البرتغال العاصمه البرتغاليه اون باتو غيمشيو بالباطو البرتغال لشبون لان جاك عنده شي خدمه تما لانه هو تاجر. Chapitre 5. On trouve le titre Tempête, naufrage, tremblement de terre. On a les catastrophes naturelles. كوارث طبيعية. Tempête يعني العاصفة. Naufrage, غرق, tremblement de terre. هزة أرضية أو زلزال. Et ce qui advint du docteur Pangloss, de Candide et de l'anabaptiste Jacques. وشنو غنشوف وشنو وقع البونغلوس وكانديد والاناباتيست جاك اللي مشاو بالباطو لليسبون في البرتغال. Le bateau où se trouvent Candide, Pangloss et Jacques est pris dans une terrible tempête. الباطو اللي كانوا فيه مر بواحد العاصفة قوية. À l'entrée du port de Lisbonne. فاش اقتربوا من الميناء ديال لشبونة فاش بقى لهم والو يوصلوا للميناء غتجي هاد العاصفة. Un marin واحد البحر اللي كان معاه في الباطو tombe du bateau طاح et Jacques plonge pour essayer de le sauver. جاك plonge صوتا في الماء في البحر pour essayer de le sauver باش يحاول ينقذو mais il meurt. donc qui meurt شكون اللي مات جاك. دونك هاد جاك اللي كان مع كونديد وبونغلوس ونقذ كونديد وعالج بونغلوس وعطى الخدمة الكونديد وعطاه الماكلة دونك غادي يموت. Pangloss et Candide réussissent à regagner le rivage. Pangloss و كونديد نجحوا انهم يوصلوا للشاطئ ما ماتوش بقاو كيعوموا حتى وصلوا للارض. مي à ce moment-là ولكن في هذيك اللحظة فين وصلوا للشاطئ un tremblement de terre se produit. غتبدا واحد الهزة أرضية الزلزال يعني من كارثة لكارثة يعني تفكوا من العاصفة في البحر نجاو منها غيجي زلزال. Après le tremblement de terre بعد هاد الهزة الأرضية Candide est choqué. Candide تصدم par le nombre de cadavres يعني بعدد ديال الجثث يعني كانوا بزاف ديال الجثث شحال من جثة شحال من وفاة بسبب هاد الزلزال. 30,000 habitants de Lisbonne 30,000 ساكن مدينة لشبونة sont morts à cause du tremblement de terre. دونك هنا نشوفو في هاد الشابيتر دونك هنا عندنا لي كاتاستروف يعني شنو وقع لهاد لي بيرسوناج. دونك شفنا لا طومبيت ها هي لا طومبيت عاصفة وشفنا لو نوفراج ou la mort et la mort de Jacques الموت ديال جاك. et ensuite on a vu le tremblement de terre ou bien الهزة الأرضية اللي ضربات في المدينة ديال لشبونة اللي هي en Portugal. دونك عقلوا معايا على لي بيرسوناج وعقلوا معايا على لي lieux. دوزو دابا chapitre 5. Alors pardon, avant chapitre 5. Donc là فاش شفنا أن كونديد et Pangloss sont arrivés à Lisbonne وصلوا لليسبون وكان زلزال. Qu'est-ce qu'ils vont faire? Candide et Pangloss participent غيشاركوا aux opérations de sauvetage غيشاركوا في عمليات الإنقاذ
يعني الناس راهم محتاجين المساعدة في هذا الزلزال لأنهم تحت الأنقاض. دونك هما محتاجين الإنقاذ من الأشخاص اللي باقيين صحاح ما وقع لهم والو. De certains habitants malgré ces malheurs malgré ces malheurs رغم هاد المآسي et ces catastrophes naturelles وهاد الكوارث الطبيعية يعني دازو مآسي حروب زلازل etc. Pangloss شنو continue de croire et d'enseigner مستمر أنه كيعتقد وكيعلم Candide que nous vivons dans le meilleur des mondes possibles. أننا كنعيشوا في واحد العالم مثالي. دونك هنايا فولتير في هذه القصة كيحاول ينتقد هذه الفلسفة ديال لوبتيميزم يعني ديال التفاؤل. يعني هذه الفلسفة اللي كتقول أن أي حاجة في العالم كتوقع فواحد الغاية نبيلة واحد الغاية اللي في الآخر فيها الخير. دونك هنايا فولتير كينتقد هذه الفلسفة كيفاش أن رغم هذه المآسي وهذه الكوارث كيفاش أننا نبقى نعتقدوا أننا كنعيشوا في واحد العالم مثالي وأن هذا الشيء كامل عنده واحد الغاية وعنده واحد الهدف نبيل وفيه الخير. À la fin de ce chapitre في الآخر ديال هذا الجزء chapitre 4 Pangloss est arrêté. Pangloss غادي يتم القبض عليه pour avoir prononcé des paroles subversives. يعني بونغلوس غيتكلم مع واحد الشخص وبونغلوس غيتفلسف وشنو غيوقع ليه غيشدوه وغادي يحبسوه لانه كيتكلم بواحد الكلام اللي غير منطقي واحد الكلام ضد الدين ضد الكنيسة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.